عييت وفقدت الشغف، راني كره، راني عايشه باش نعيش هاد الايامات والله. Like حاجة ما تمد لي هذيك. انا دوكا نحس روحي différente، نحس روحي تبدلت، مش دوش كاع واش جوزت في حياتي ولا تغيرنا parce que جوزنا اشياء في حياتنا. نحس روحي different person، انا مش نحس روحي نفس اميره اللي كانت. ما بعرف، نفس القلب، نفس الوسمو، بصح ما عنديش la même motivation كانت عندي بكري، ما عنديش الخاطر اللي كان عندي بكري. كان عندي بزاف الخاطر، كنت نساعف بزاف. دوكا وليت نقدر كاع نساعف، تبدلت بزاف، وليت نساعف، وليت نساعف، وليت نتوليري بزاف حاجات. تعبانة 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 تعبانه، ارهاق. مانيش دايرة اليوم والو، zéro make-up، كل حاجة فيا تعبانة وعييت، تعبت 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 تعبت. راني هكا شغل ال motivation تاعي هاد الايامات راهي هكا، راني هكا برك motivée. ربي، كرهت السوقان تاعي، كرهت، كرهت نسوق، كرهت نسوق، كرهت نسوق. كان نلقى اللي يسوق بيا. كرهت السوقان وتاني انا تبدلت، كبرت، ما وليتش نفهم. I was like عندي 30 سنة in like. زين صباح قال لي، كنت نجي روحي، قال لي ماما كي رايحة l'aéroport؟ قلت له لا لا، مش حال l'aéroport. ما فهمتش علاش قال لي كي رايحة l'aéroport، من بعد فهمت. دوكا فهمت على جال اللبسه اللي لبستها، parce que هاد اللبسه وال sac ثاني الكحل، هذه هي ال outfit تاعي تاع l'aéroport. حسبت له اني رايحة وما قلتلوش، parce que انا jamais نروح بلا ما نقول لهم، ديما نقول لهم راني رايحة نبريباريهم. Like no mama، I'm not going. ما.